ازيكم يا دكاترة؟ يا رب تكونوا بخير. انا كنت عايزة بس ابتدي الفيديو ده بكلمة جميلة بحب اقولها للطلبة بتوعي. آم، إن من يرتجي شيئا بهمته يلقاه لو حاربته الإنس والجن، فاقصد إلى قمم الأشياء تدركها، تجري الرياح كما رادت لها السفن. دايما احنا دايما بنسعى للقمة. ما ينفعش ابقى انا دكتورة اسنان دلوقتي ابقى مش عارفة، يعني لازم ابقى التوب في كل حاجة. لحد دلوقتي كلنا بنتعلم. انا مدرس في طب اسنان الازهر، وما زلت بشتغل على نفسي، وكل ما بعرف حاجة بحب اقولها لكم، على اساس ان انتوا ما تبقوش واقفين في الكلينيك مش عارفين حاجة. بقول لكم اهم حاجة السيلف ليرنينج، ان انت تشتغل او انت تشتغلي على نفسك. ده بيبني نفسك. كل ما تسمع من اي دكتور معلومة ده بيبني ذاتك. انا نفسي بشتغل سيلف ليرنينج. اتعلمت حاجات كتير الحمد لله، وعملتها وعملت طبقتها في الكلينيك. تمام. فانا برضو حابه ان انا اقول لكم كل حاجه انا بعرفها بقولها لكم. فزي ما دايما بقول، احنا مجرد جبنا في الثانويه العامه، جبت او جبتي مجموعه طب اسنان، معنى ذلك ان انت او انتي دماغك كبيره، يعني ساينتست. يعني المفروض ان احنا نسعى دايما للقمه. المريض أمانة في إيدينا، لازم نحافظ عليه ونقدم الخدمة على أكمل وجه. لازم المريض يبقى ساتسفايد وهابي عن الشغل اللي أنا بعمله. ما ينفعش أقدم له شغل وأقول له أنا خلصت وخلاص، ويعني سواء عجبه أو مش عجبه خلاص. لا طبعا، لازم يبقى المريض مبسوط وماشي من الكلينيك بيشكر في الدكتور دوت، وهو عايز يجي لك تاني ويكمل سنانه معاك، وبعدين يجيب أصحابه وكده. فدايما انا بقول لكم صراحه الحاجات الاسهل واسرع في الكلينيك، عشان سيف تايم، وفي نفس الوقت يبقى انا كمان سهل عليا الشغل، عشان كلنا عندنا دكاتره الاسنان معروفين ان كل العمود الفقري دايما تعبهم. فالحاجات اللي هي بتبقى اسهل واسرع في الشغل. تمام. هنتكلم النهارده عن الكومبوزيت. الكومبوزيت انا يعني بالنسبه لي جاست تو ريموف الكيرز. سواء اي توز فيها كيريوس توز ما وصلتش ليه، جاست بس البيشنت جاي فبيعمل تشيك على سنانه، فلقيت بعض السنان فيها كيريز، اقول له ان انت لو سبتها غصب عنك هتيجي في ليله من الليالي الكيريز هيوصل العصب وهيصحيك من النوم، وهتيجي غصب عنك بدكتور السنان. فانا بقول له ان هو يجي احسن يجي لي قبل ما يجي غصب عنه. تمام. فاعمل له اسنانه، هي بتكون الكيرز لسه ما وصلش للعصب. بنضف طبعا التوس، وبعدين لو لقيت الكافيتي دي بحط طبعا جلاس اينيمر كبيز. تمام. بصراحة الجلاس اينيمر ميدي سم، النوع اللي بحب استعمله اسمه ميدي سم. الجلاس اينيمر سحر بصراحة. ما بنحطه على لو في ديب كافيتي، وبحطه على الفلور مش على الوولز. البيشنت ما يجيش بعديها بعد ما احط عليه الكومبوزيت ما يجيش يشتكي ابدا ان في بين وكده. خلاص، عشان اتجنب البين بعد بوست اوبراتيف بعد الكومبوزيت لازم احط احلى حاجه في الديب كافيتي ان انا احط جلاس انيمر. استعملتها كتير جدا ونجحت معايا. تمام، بس في الديب كافيتي. تمام. وطبعا بحط الجلاس انيمر لير باي لير، وبعمل برومرايزيشن. تمام. الاول هنقول تاني، بحط الجلاس ايونيمر كبيز، وبعدين بعمل بسيبه شويه على، بعمل ميكس طبعا هو باودر وليكويد. تمام. وبعدين باجي احط الكومبوزيت. قبل ما بحط الكومبوزيت بعمله ازاي؟ زي ما قلت بنستغنى عن والاتش، خطوه الاتش، بان انا بستعمل يونيفرسال بوند اللي هو بتاع شركه بيسكو. بحط البراش باخد يدوب دروب واحدة من دروب واحدة، وبحطها في الكافيتي، وبعدين بعمل برومرايزيشن 10 ثواني، وبعدين بعمل دراينس للبوند خفيف طبعا مش بعمل جامد. وبعد كده بحط الكومبوزيت. الكومبوزيت بحط لاير باي لاير واعمل لها برومرايزيشن حوالي 30 ل 40 سكند. تمام. وبعد كده في الاخر ببني اخر لاير في الكومبوزيت. بعمل بشكل شكل السنة الناتشورال. بعمل شكل الكاسبات لو هي بوستيريور تيس، لو هي انتيريور بعمل نفس بعمل. المهم ما يكونش فيه بين الكومبوزيت والتوس ستراكشر
اما اعمل تيست بالبروب يعني ما اشيلهوش، ما يبقاش فيه زي ستيب بين الكومبوزيت والتوس ستراكشر، جاست ان هما كأن هما ماشيين مع بعض. خلاص. طيب بعد كده في النهاية خلصنا، حطيت الكومبوزيت. بعد كده بحط بعمل له فينيشنج بالفينيشنج ستون. هتعرف الفينيشنج ستون ازاي؟ بيكون في علامة صفرة حوالين الستون، دي الفينيشنج. تمام. بتجيب النوع اللي هو بيتناسب معاك. خلاص. بس عملت فينيشنج للكومبوزيت. بعد كده بعد ما اعمل فينيشنج بعمل بوليشنج. البوليشنج برضو فيه بوليشنج ستون بحب استعملها شكل الفليم كده. اوكي. طيب بعد ما اعمل بوليشنج بالبوليشنج ستون بعمل كمان اكسترا بوليشنج باستخدام البوليشنج بيست. بحط كلنا عندنا في الكلينيك اللي هي البوليشنج بيست، بحطها على التوس، وبعدين بستعمل اللي هو الكونترا لو سبيد فيها البرش، وبعد كده بستعمل على التوس اعمل بوليشنج. تمام. في دلوقتي مطلعين بوليشنج خاص للكومبوزيت، يعني مش البوليشنج بيست العاديه، لا بوليشنج خاص ماتيريال خاصه بالكومبوزيت. دي برضو حاجة كويسة اللي حابب يجيبها. تمام. دي يبقى انا كل خطوات الكومبوزيت اللي انا بعمل بوند وبعمل كومبوزيت، وبعدين بعمل له فينيشنج بالفينيشنج ستون اللي قلنا عليها لونها صفرة، وبعد كده بوليشنج باستخدام البوليشنج ستون برضو. بتروح الدنتال ستور تقول له انا عايز بوليشنج ستون. في كذا، في كيت كاملة، انا برتاح لنوع واحد بصراحة، هو اللي بستعمله في كل الكيسز، موست كيسز. تمام. تالت بعد كده بعد البوليشنج ستون بعمل بوليشنج بيست، واستعمل لو سبيد كونترا فيها البراش، واعمل بوليشنج للكومبوزيت. كده يبقى انا نهيت الكومبوزيت ريستوريشن بتاعي. زي ما قلت هو جاست تو ريموف الكيرز، وفي الديب كافيتي بحط قبليه جلاس ايونيمر على الفلور مش على الوولز. تمام. طيب لو هو كلاس 2 بستعمل سيكشنال ماتريكس اللي هو النوع الميديوم. تمام. بحطه بيعمل لي شكل الكونتور بتاع التوس. تمام. وبيخلي السكشن ماتريكس تحفه، بيسهل علينا كتير جدا، بدل الماتريكس اللي كنا الميتال اللي كنا بدل الماتريكس هولدر اللي كنا بنستعملها زمان واحنا صغيرين. تمام. دلوقتي السكشن ماتريكس سايز ميديوم بينفع كتير مع موست كيسز يعني. بصراحة بيريحني جدا في الشغل، فبرضو قلت اقول لكم عليه اللي هو النوع الميديم. دي كيت برضو بتيجي، وبستعمل كلاس 2 عشان طبعا احافظ على افصل السنان من بعض. لازم ارجع يعني يبقى فيه كونتاكت ما بين السنان، ما ينفعش يعني الزق الكومبوزيت في السنه اللي جنبها، لازم افصل. فبفصل بايه؟ بسكشنال ماتريكس جميل جدا في الاستخدام. يا رب تكونوا استفدتوا من المعلومات اللي قلتها لكم دي يا دكاتره. هدفي ان انتوا تستفيدوا، وان شاء الله دايما اي معلومه جديده عندي اضيفها لكم. هو الفكره ان كل حاجه بندرسها، العلم بحر كبير. انت في العياده او انت في العياده بتستعملي الحاجه اللي بتريحك. انا بيريحني مثلا الشغل مثلا بطريقه معينه اعملها، هي كل المهم الاوتكم او الريزلت بتاعي هيبقى عامل ازاي. خلاص. يا رب تكونوا استفدتوا، يا رب قدرت اكون افيدكم يعني. واشوفكم في فيديو جديد مع معلومات مفيدة في طب الاسنان مع دكتورة سمية. باي باي.